اجاني بهالاثناء شاعر سوري من دير الزور، ودير الزور هي هوية عراقية. عراقية بحتة. حتى كانت انا اخوي خلص عسكرية بها، اخوي الاكبر. قبل. جاءني شاعر قال لي: استاذ سعدون، هذا ديواني هديه لك، بلكي يعجبك منه قصيده. اخذت الديوان وجيت لبغداد. كنت في وقتها كنت اسجل سيدي الى احدى الشركات السعوديه. اتصلوا بي بالسعوديه، قالوا: استاذ سعدون، هاي عندك اغنية بها لفظ الجلاله وما يصير تجاز من الاعلام، لازم تغير لنا اياها، وعندك 48 ساعة تريد اغنية ولا تاخر الشريط اصداره يتاخر سنتين. انا كنت اقلب بالديوان هذا قدامي وقرأت: واللي جابك علي ذكرك بينا 20 عام من قبل وانت اللي ناسينا، شيبنا شوف الشعر لونه شعمل بينا، ذكرتني بالصبا وياك نسينا. قلت له: العد هاي البديل.